السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ ان شاء الله تكونوا دائما لاباس. معكم الاخ لطفي. خاوتي العزاز، نكملوا بلاصة خلويه. هذه هي بلاصة اللي كنت نوريكم فيها الاعشاش تاع المقنين، و المهم مقنين، كناري، كامل، يعني كامل طيور هنايا شوي، فاهمين؟ ما كانش غير هاد البلاصة، كاين بلايص واحد اخرين. هنا وين كانوا الفروخة بالعشاش صغار. المهم ما بقى والو، قام السقاط. كيما نعرفوا المقنين، هذا هو الدرس تاعنا، المقنين في السقاط. هاك تشوف في البرية ما كاش. موالف كي نجي ريح هنايا هاد الوقت راهم كامل، يعني يجوا لهنا باش يرقدوا، باش يعني يشدوا بلايصهم. يعني قريب المغرب، قعدت واحد ربع ساعة هكذاك يطيح المغرب، هكذاك نص ساعة même pas، المهم نقولوا نص ساعة. المهم خاوتي، علاش المقنين ما تلقاش هاد الوقت؟ المقنين كي يكون في السقاط كيما شفتو، المقنين يطيح les plumes، يطيح الزعكا، يطيح الريش، يطيح الاف، يعني نقولوا الاف الريش. المقنين هو ريش، ريش عبارة عن ريش، يطيحهم في السقاط. هذه دورة في العام لازم يطيحها، يعني الريش القديم لازم يعاود يطيح مرة في العام على حساب المقنين. إذا كان المقنين صغير يطيح بشوية، المهم إذا كان كبير يطيح أكثر من الصغير. المهم راني وريت لكم فيديوهات سابقة كيفاش، يعني طريقة ما شاء الله كيفاش تسرعوا باش المقنين يعني يبدل الريش تاعو. الريش، انا نهضروا على الريشه، الريش تاعو كيفاش يبدلو في اسرع وقت ممكن، يعني باذن الله. والتفرطيس وهذاك الشيء اللي تشوفوه انت في المقنين وفي الذكر، سواء ذكر او انثى، مقنينك طاح في السقاط، مقنينك قبل ما يطيح في السقاط يبدا يتفرطس. هذه باش تكون على بالك بها، لازم تتبع المقنين. المقنين ماشي غير تستعملوه وسيلة كشغل آلة، المقنين لازم تتبعو وتفهمو وتشوفو تعيش معاه. المقنين ماشي لازم تفهمو هكذا خوتي. المقنين يجوز على مرحلة غيار الريش صعبة. علاش؟ خاصة كي يكون المقنين couplé بزاف، فهمتني؟ كيما نقولوا الأنثى حضنت بزاف، تعبت بزاف، les vitamines تاعها كامل طاحوا، فهمتوني؟ القوة اللي كانت عندها كامل سقطت في هذاك، يعني في طريقة التزاوج، يعني تحضن، توكل، تتعب، يعني حتى في الحضن تتعب. تاك تشوفها شغل هي راقدة فوق العش، هي ماهيش راقدة فوق العش، هي راهي معوجة كامل. يعني إذا تعرف المقنين وتتبع المقنين وما تكوبلي يعني من زمان، تبع الأنثى مسكينة. أنثى كي تكون عندها البيض، كي تكون حاضنة، راهي déjà معوجة، راهي déjà رجليها ما مش محطوطين في بلاصتهم، وشغل ترقد على الرقبة ديالها برك، فهمت؟ ال corps تاعها ما تطلقوش لتحت، يعني ماهيش كيما راك تشوف فيها انت راهي راقدة، راهي شغل مكسلة، انت تقول راهي مكسلة خليها، راهي تتعب تعب كبير. يعني هذه من التوضيح برك، يعني مش ما تقولوش يا لطفي راهو نوريكم، يعني الانسان اللي ما على بالوش باللي الانثى تتعب بزاف وتبعها، تبعها تشوفها كيفاش يعني ترقد. رجليها معوجين مع البيض وهكذا، وتحط غير الرقبة ديالها، شغل الصدر والرقبة هو اللي يشدوا باش ترقد. باش نتفاهموا عليها، راهي تجتهد بزاف و normal تتفرطس، normal تتفرطس، يضيع لها الكالسيوم، يضيع لها كل القوة، الفيتامينات كامل، A D C B كاع تطلقهم على الفراخ. هذه متفاهمين منها. واش نديرو؟ ما من الذكر كيكون يعني خادم بزاف، خادم يعني تطلقهم femelle، femelle يكون واجد يعني قوي ما شاء الله، كذلك يتفرطس. انت تشوفو تقول يتفرطس منا. انا تجيني اسئلة على التفرطيس، انا تفرطيس انا ما عنديش مشكل معاه هاد الوقت، يعني في وقت سقاط تفرطيس ماشي قمله ولا ما توسوس ما والو. تفرطيس راهو énergie، l'énergie تاع المقنين القوة ديالو طلقها، وكي يطلق القوة ديالو بالطبع يعني كيما نقولوا يتفرطس. هذوك شغل l'énergie تاعو كامل، القوة تاعو، يسقط له الريش من جهة الرقبة، من جهة الراس، من جهة العينين، تتشوفوا. بصح هي حاجة سهلة، وريت لكم يا اخي الصوت والصورة، فيديوهات راهم كاينين. مقنين كان مفرطس كامل، رجعته في شهر باش بالدوش تشميس، دوش تشميس والنظافة هكذا كل يوم إذا عندك الوقت، كل يوم رشو ودوش ونقيلو وعطيلو الأكل تاعو، ومن داك عطيلو راكو تعرفو خيار منا كرموس هادي عفسه هكذايا باش l'énergie تاعو يعاود يوليو. هذا ما كان. ومن داك عطيلو شوية شيه مليحة عفاسي هكذا، فهمتوا؟ من طريقه كي يخرج لك يكمل، يعني كي يكمل، راني وريت لكم كي يكمل المقنين كيفاش يكمل، يستف complet les ailes ديالو، يعني الجناحين، الزعكه، الصدر، الظهر، الراس تاعو يتكمل، يتنحاولوا كامل هذوك القصب هذوك كاع يروحوا يتخفاو، وتلقى ال parterre تاعك تلقاه ما فيه حتى ريشه، خلاص خلاص ما تزيدش تشوف ريشه طايحة، يعني راهو دخلك في وقت الراحة. صح خاوتي، الراحة ما معنى الراحة؟ الراحة هي ماشي زعما كيما نقولوا دوك مقنين تاع راحة، خلاص راحة خليه يرقد، هو صح راهو تعبان، تلقاه حاكم بلاصة هكذايا، دوش له منايا، ينقي شوية هكذايا، ياكل شوية ويحكم بلاصة ويقعد، هو ماشو مريضه، هو هذيك هي كيما راكو تشوفوا هنايا، ما كان حتى زاوش راني نشوف فيه، وراهم الله اعلم هما يحكموا شغل سرب، فهمت؟ ماشي غير المقنينه، هما يتجامعوا السرب، les canaris، les serins، الحداد، المهم المقنين، ال pinson اللي راهم في السقاط كامل، هما يتجامعوا شغل السرب. وين يروحوا؟ هما يعرفوا وين يروحوا، يروحوا من جهة يعني بلاصة فيها شغل الماء وفيها الراحة وما يكونش فيها البشر بزاف، فهمتوني؟ هنا كانوا يولدوا normal، هنا تلقى المقانن العشاش، يعني ترمي يدك تجبد مقنين. دوكا تخفاو، انا على بالي بلي راهم بلايص تاع، نعرف بلايص وين راهم، كاين الماء، كاين شجر قاويين، وكاين الاكل، يعني هو غير يسحق الدوش والماء وياكل شوية يعاود يولي الشجرة ديالو، فهمت؟ خاطر هو يبدل في les plumes، يسقطوا les plumes، يولي ما يقدرش يطير بزاف، ما يقدرش منا، فهمت؟ يتعب وما عندوش l'énergie، يحكموا بلايص هما يعرفوا، سبحان الله. المهم المقني كي يدخل لك للراحة، يعني يكمل يولي شباب، تشوفوا ولا شباب خلاص، كمل كاع يديك وستف كلش، كاع الريش تاعو كاع مستف، شغل تلقاه نقي شباب خلاص. كيما شفتوا المقنين هذاك اللي وريته لكم، يعني دخل في الراحة وبدا ي repasser، بدا يعني ي repasser. كيفاش نستعملوا معاه؟ ما معنى الراحة؟ الراحة هي خاوتي، شوف اسمع مليح خويا العزيز، الراحة ديالو هي يرقد في المغرب وينوض مع شروق الشمس. سمعتني خويا؟ نعاودها لك، يرقد مع شروق الشمس، مع غروب الشمس، وينوض مع شروق الشمس. ما تخربش فيه، حطوه في بلاصة وين ما كاش الضوء، اللومبا ما كاش والتلفزيون ما كاش، تحطوه في بلاصة يعني خاطية بعيدة على الضوء والتلفزيون باش يرقد. طيح المغرب يرقد باش يعاود هذيك الطاقة ديالو يعاود يجبدها، يرقد هذيك 14 ولا 15 ساعة، يلعب دور كبير، يرقد يريح. دوكا ما يسحقش الماكلة بزاف في وقت الراحة، راني نقول لكم ما يسحقش الماكلة بزاف في وقت الراحة. واش يسحق؟ مرة في الأسبوع دوشلو أو مرتين، مرة أو مرتين يسحق تمدلو ماكلة، يعني واش حبيت انت تمدلو، mélange ديالو ولا ال sec، وتمدلو الزرارع وتمدلو الفواكه والخضر، ما تكترلوش بزاف، ما تكترلوش بزاف parce que ما يبوجيش بزاف في وقت الراحة، فهمتني؟ نقطع عاود جايز واحد البنادم، راني وليت خاوتي، معليش. وين كنا خاوتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيما قلت لكم في وقت الراحة ما يسحقش الماء الأكل بزاف، ماشي تبدا تمدلو نحيلو البيض هذاك والآخر، هادو في وقت التجهيز. كي تجي تجهز مقنينك، كي تجي تجهز مقنينك تقدر تمدلو واش حبيت خويا، دبر راسك، مدلو اللوز، مدلو الجوز، مدلو قلب اللوز، مدلو العجاج، مدلو واش حبيت، دبر راسك يا خويا انت تعرف. بصح في وقت الراحة خاوتي ما تلعبش، خاطش علاش؟ المقنين يولي يحكم بلاصة بزاف، يحكم بلاصة كي يكمل الريش تاعو مازالو تعبان، يسحق النوم. راني قلت لك المغرب يرقد ينوض مع شروق الشمس naturel، ما تلعبش بالضوء في وقت الراحة. تروح معاه هكذا، تروح معاه هكذا، نقيلو، خرجو برا من داك خرجو برا يتشمس منا، نقيلو، عطيلو الدوش، كلش. ما تكتلوش الاكل بزاف، راني نقول لك خاطش علاش؟ هو ينقص من الحركة، وهذه هي ضربة الكبد. هنا يبدا المشكل تاع، وبدا المقنين تاعي مريض بالكبده، المقنين تاعي مريض ميغا بكتيريا. راني نوصيتكم خاوتي ما تكترلوش الاكل بزاف، نقصلو، تعطيلوش البيض وكل يوم البيض وهادي والاخر والاخر، خلاص هذيك فوق التزاوج باش يعاون الانثى والفراخ والاخر، فهمت؟ دوكا خفيف ظريف، الا حبيت مدلو مدلو شيه شوية شيه، زوج خطرات في السمانه مدلو. تحب تمدلو كيما نقولو حبة الكيف، ما تمدلوش النيجر وهذوك الزيتيه هذيك بزاف، هذيك حبة الكيف راهي antibiotique خاوتي. الفيديو راني طولت بزاف الله غالب، ما قدرتش ندخل ال live، ما عنديش بزاف مشاهدين الله غالب، الله غالب، سامحوني خاوتي. والمرة القادمة سلم عليكم كامل، خويا فريد، طارق، كامل جماعة، المهم كامل. واش حبني نقول لكم، ربي يجيب الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.